شكلك كده عايزة حاجة. عايزة أسألك سؤالي. أول سؤال، هتسهرني فين النهاردة؟ إيه السؤال العبيط ده؟ الحتة اللي أنت عايزاها. وتاني سؤال، وده الأهم، هتاخدني فين this summer؟ This summer؟ مش معنى this summer؟ It's gonna be our honeymoon. ده خليك أنا هفتح. ما احنا عايشين على طول في هانيمون. آسر، في حد عايزك. مين؟ عليا، انت فاهمه غلط. احنا مفيش اي حاجه بتحصل على فكره، والله العظيم. عليا بصي، انا عارف ان انت بتفكري في ايه، عشان هو الموضوع شكله، والله العظيم احنا بس اصحاب. فاهمه غلط مين واصحاب مين؟ مش دي لسه كنت بتقولي انك بتكرهها وانها مقرفه ومش طايقه تبص في خليتها؟ عليا حبيبتي ابعد عني.